عسلامة، أنا يسرى، business analyst في بنك و business owner في عالم ال digital. جيت لكندا في 2014 وبديت رحلة البحث على الشغل. حياتي كانت مليئة بالتحديات، وقتي كان محدود، ميزانيتي كانت محدودة بسبب ادخار للتقاعد ومصاريف السفر لتونس ومصاريف العيشة. أكبر حلمي إنه يكون عندي أكثر وقت مع عائلتي وتكون عندي الحرية المالية، على خاطر ما نحبش نقعد نخدم حتى ل60 سنة. اتخذت خطوة جريئة وبديت ال online business باش نحقق دخل إضافي وننوع مصدر دخلي ونستمتع بوقتي. هل البداية كانت سهلة؟ أكيد لا. واجهت التحديات، تعلمت مهارات، ولكن أهم حاجة ما استسلمتش. وشكرا للفرصة هذه اللي خلتني نحسن حالتي المادية ونعاون غيري كذلك باش يحسن حالته المادية. إذا تحب تعرف المزيد، اتصل بيا باش نعاونك في الرحلة هذه. مع العمل والمثابرة حققت أهدافي، وأنت كذلك باش تحققهم.